السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نحاولوا نهضروا على لي زيكسيبسيون، غادي نهضروا كومون لي ديفيرون تيب نتاع لي زيكسيبسيون، وغادي نشوفوا كي كنديروا نكريو نوتر بروبر اكسيبسيون. نبداو على بركة الله. جافا بروجيكت نديرو تي بي 7. créer une classe application classe اللي فيها la méthode main باش نديرو واحد تيست. نديرو api app1 c'est bon. maintenant غادي يكون عندنا واحد سكانر نديرو سكانر سيستم بوين. غادي تكون عندنا واحد out contrôle espace saisir nombre de points. هنا غادي نديرو واحد الانت mp1 اللي كيقرا لنا هاد الدوني الذي سيزيه لوتيليزاتور s point next int. C'est un entier. Copier-coller pour un deuxième nombre. C'est bon. هنا دابا غادي نديرو واحد int résultat. reçoit np1 sur divisé par 8 point virgule. هسه ندير واحد سيستم اوت اللي غتافيشي لنا ريزولتا ندير واحد بلس واحد كونكاتيناسيون مع ريز. سي بون. maintenant نديرو ران لابليكاسيون تاعنا ران جافا ابليكاسيون. سي بون. نمشيو ويندو ابليكاسيون comme ça. C'est bon. نعاود نرانيو l'application. Et je peux encore enregistrer. Ah non. J'avais appliqué. saisir premier entier بعد نديرو 10 غادي نديرو sur 2 كتعطينا 5 عندنا ريزولتا كوريكت. عندنا واحد ليكسيبسيون في المات الا ديفيزينا باغ 0 كتخرج لنا واحد ليكسيبسيون غادي نشوفو. نعاودو نديرو ران جافا ابليكاسيون نديرو 10 0 خرج لنا هاد ليكسيبسيون دو تيب arithmétique exception division par 0. قالت لنا في لابليكاسيون تاعنا في لا ليني 9 يعني هنايا وقعت لنا ليكسيبسيون.
حنايا من الكليون غادي يسيزينا من ليوتيليزاتور غادي يسيزينا النومبر الاول والنومبر الدوزيام، خصنا نقولوا له هنايا واخا يسيزينا زيرو ما تبلوكاناش لابليكاسيون. جو بونس كو سي كلير. كي غادي نجيريو هاد ليكسيبسيون، غادي نديرو واحد البلوك تراي كاتش. عندنا دو تيب د سوليسيون، يا كنديرو throws exception au niveau de la méthode main، soit كنديرو واحد البلوك try catch try tabulation، try contrôle espace le bloc try catch. كنديرو الكود اللي كيكون عندنا فيه ليكسيبسيون، اللي كنتوقعها تكون عندنا فيه اكسيبسيون في البلوك تراي، وكنجيريوه وكنقولوا له من تكون عندنا ليكسيبسيون ها شنو غادي يصرى لنا. يعني نقدروا هنايا نجيو نافيشيو واحد الميساج اللي نقولوا فيه ديفيزيون بار زيرو، ديفيزيون بار زيرو. Avant il faut initialiser int et point variable. Je pense que c'est bon. Java application كنديرو 10 نديرو 0 كتقولنا ديفيزيون بار زيرو، كتبلوكاناش. هنايا كنقدروا نديرو ان بتي تافيشاج، ولا نقدروا نديرو عاود هاد ريفيرونس تاع لوبجي نديرو بوين جيت ميساج كتجيب لنا الميساج. سينو نقدروا نديرو بوين تو سترينغ، سينو الا بغينا نديرو بوين برينت ستيك بوين برينت ستيك تراس، كتجيب لنا كاع لي ديتاي نتاع ليكسيبسيون. سي بون دابا كتجيب لنا كاع لي زانفو على ليكسيبسيون تاعنا. جافا arithmétique exception division par zéro، كتقول لك حتى اللينيا اللي وقع فيها l'exception. c'est bon. Si vous voulez initier au système out point toString as Java application كتعطينا type نتاع l'exception division par zéro arithmétique exception. ما كتعطيناش اللين ماشي كما point print stake trace. c'est bon. maintenant نفوتو التيب زوج نتاع les exceptions. on va créer une classe new class نسميوها personne. on va créer une autre classe اللي يكون عندنا فيها prefix string cn si on voulait par prefix float. Le salaire
c'est un minuscule. On va faire plutôt code. On va générer un constructeur avec paramètres. C'est bon. نقدروا نديرو واحد دو ميثود void نديرو سميت لا ميثود نديرو versement verser نعطيوها un float un montant اللي كدينا واحد traitement montant plus égal salaire plus égal montant ونقدروا نديرو واحد الميثود amount اللي غنديرو نسميوها عند amount اللي هي كتباسي لنا un montant ou كديرنا traitement تاعنا نونغيستريو ونزيدو واحد لا ميثود get فوالا لي getter setter get salaire زعما عندنا لا ميثود نتاعنا get salaire maintenant enregistrer هنايا نمشيو لهاد لا ميثود نتاع لامونت كيقدر يكون عندنا واحد ليكسيبسيون الا لوتيليزاتور سي زالنا هاد المونطون كبر من الصالير تاعنا الا سي زالنا المونطون كبر من الصالير راه هنا غادي توقع لنا واحد ليكسيبسيون شنو هاد ليكسيبسيون يعني الصالير واش نتايا غادي تقدر تنقص بحال نقولوا عندك 50,000 في لاموند والصالير ديالك 1000 راه امبوسيبل ما عندكش votre salaire est insuffisant يعني si on veut gérer حنا ليكسيبسيون بوحدنا بلا ما نلتجئوا لي زيكسيبسيون نقدروا نديروا واحد الايف نديروا salaire est inférieur من المونطون كنقول له خويا الا كان الصالير ديالي صغير من المونطون افيشي لي واحد الميساج قول لي سيس اوت قول لي اخويا صالير راه انسيفيزون الا كان else الا كان كبير اخويا دير لي تريتمون مي حنايا ما بغيناش نخلطوا بين الكوش ميتيي مع الكوش بريزونطاسيون حنا اون بليس حنايا هاد لي زيكسيبسيون اللي غيوقعوا لنا بغينا نبقاو ندسوهم في واحد الفيشي باش بلا ما نبقاو نديرونجيو ليوتيليزاتور يطلع له ميساج وحنايا نجيريو ابري الا بغينا نجيريو ليكسيبسيون تاعنا ديغيغ من دير الميساجور تاع لابليكاسيون تاعك ولا الحساب maintenant غادي نديرو واحد تروز غادي نديرو if الكود نتاعي ندير واحد ترو accept ونعطيها الميساج ديالي salaire insuffisant هنايا خاصنا
خاصنا او نيفو نتاع لا ميثود نتاعنا تكون عندنا browse exception باش نقدروا ناكسيديو لهاد الاكسبسيون. سي كوا لو بروبليم هنايا راني ناسي اكسبسيون. بقى كنقول له بلا ما نوصلوا لا couche présentation نديرو système out. il faut régler la problème juste là. je pense que c'est clair. غير هنايا انا بغيت ندير لاكسبسيون تاعي بلا ما نوصل لا couche présentation. maintenant on va créer une autre classe, new class. ندير واحد لابليكاسيون، ندير واحد كلاس ابليكاسيون كلاس تيست. كاع ندير كلاس اللي فيها لا ميثود main. انا كرينا لا كلاس نتاعنا، نديرو واحد سكانر كوبي كولي. هنايا غادي نديرو سيزير لو كود سميوه سي string نغلطو entier code int. il faut c'est bon خليوها string string next line. هنايا float هنا f majuscule. c'est bon. هنا غادي نديرو salaire. on va créer un constructeur. كنديرو واحد لوبجي من لا كلاس بيرسون reçoit new personne اللي كندوزو لا en paramètre C et salaire. كنديرو واحد système out le montant à verser كنديرو int نديرو float mt montant s.extra. On peut le faire deux fois. وكنديرو après p point verser وكنديروها montant. c'est bon. deuxième cas, deuxième méthode ديالنا حتى هي كنديرو لها الميم chose. كنديرو l'amende وكنديرو p point amt نتاعنا اللي كندوزو لها بارامتر المونطون
هنايا الكومبيلاتور نتاعنا سنيالنا درنا ان سينيال سطرنا على لا ميثود اموند بالاحمر. بوركوا؟ حيتاش هادي اون ميثود سورفي سي ميثود سورفي كيما قلنا كيسطرنا عليها بالاحمر. بوركوا؟ كار في لا كلاس نتاعنا رانا عطينا throws exception. maintenant كي نديرو نجيريو هاد الكا هذا كيعطينا deux solutions, soit avec le bloc try catch, soit throws. غادي نبداو بالبلوك try catch. سي بون كوم سا ما كيكون عندنا تا بروبليم. ها هي لا ميثود نتاعنا سا مارش تري بيان. دوزيام كا اللي غادي نسيوه حنا ديجا درنا البلوك try catch غادي نسيو لو بلوك throws باش نفهموه. هاد throws كيزيد لنا في لا ميثود main. علاش كيزيد لنا هاد throws exception في لا ميثود main؟ حيتاش الكومبيلاتور كيقولنا peut-être هاد لا ميثود génère une exception. alors هاد التيب نتاع ليكسيبسيون اللي راه عندكم surveiller type d'exception surveiller. شوف من كتكون عندنا لابليكاسيون تاعنا هادي كتابلي لنا لا ميثود مين. لا ميثود مين عندها هاد لا ميثود اللي موجوده في لا كلاس بيرسون اموند. وهاد لا كلاس وهاد لا ميثود اموند كتسورفينا كتقولك بلي تقدر تكون عندي اون اكسبسيون. جو بونس كو سي كلير. من كتقولك كتقدر عندي اون اكسبسيون وانت كتكون هنا داير تروس مين كتمشي كتصيفطها للنيفو سوبيريور يعني لا جي في ام. لا جي في ام كتريدنا ليكزيكسيون نتاع البروغرام نتاعنا. جو بونس كو سي كلير. يعني si l'exception arrive à la méthode main, il faut remonter au niveau supérieur où il y a la GVM. Où la GVM, il va arrêter l'exception. Je pense que c'est clair. يعني من هذه maintenant ما دي يكون عندنا تا بروبليم. راه لا ميثود نتاعنا ديجا سورفيي عندنا في لا كلاس بيرسون ودرنا لها تروس. Je pense que c'est clair. Maintenant غادي نمشيو للتيب نتاع comment créer simple exception نتاعنا. غادي نديرو نكرياو une simple exception. غادي نمشيو للبروجي نتاعنا تي بي 7 new class. On va faire salaire exception. Salaire exception. Exception. Salaire exception finish. وشنو هي l'exception اللي كنكرياو هنا؟ c'est une simple classe اللي كتهريتي لنا extend exception من la classe exception. كيكون عندنا فيها واحد الكونستركتور ان سامبل كونستركتور اللي كيصيفط لنا الميساج للسوبر كلاس يعني لا كلاس مير. يعني كنفوتو له الميساج اللي بغينا هو كيدير لنا تريتمون. يعني في هاد الكان تاع بيرسون هنايا نقدروا نديرو فونغيستري تو دابور salaire exception. c'est bon. نقدروا هنايا تروز من الاكسبسيون كامله من لا كلاس اللي عندنا سوا نقدروا نديرو ميم شوز et ça marche très bien. توسين هنايا الا ما درناش تروز
throws exception. غنديرو لو بلوك try catch. سي نورمالمون كتجينا لنا اوتوماتيكمون مساليغ اكس. ويقدر يكونوا عندنا بليزيور كاتش، يعني نقدروا نديرو بليزيور كاتش بلوك كاتش، ماشي غير واحد. تكون عندنا نقدروا نجيرو بزاف لي زيكسيبسيون. يكون عندنا هنايا un autre type d'exception. Par exemple, il a saisi un montant moins, نقدروا نلوفيو une autre exception throws، نكريو لا كلاس نتاعنا نيجاتيف ونفوتوها هنايا. يعني يكون عندنا هنايا دو بلوك كاتش، واحد نيجاتيف وواحد salaire insuffisant exception. J'espère que les exceptions qu'on a fait maintenant en fin de la vidéo مزيان.